أنا أم البنتين، بشتغل من البيت وفي البيت وللبيت. سؤال دايما بيجيلي إزاي نقدر نلاقي وقت لنفسنا في وسط البيت والولاد والغسيل والطبيخ ومليون ألف حاجة بتخلينا دايما مش لاقيين آخر اليوم أي طاقة إن احنا نعمل حاجة لنفسنا أو أي وقت نعمل فيه حاجة بنحبها. أنا كنت كده بالظبط، أغلب الوقت كنت بلاقي وقتي كله واقع كده بين الولاد والغسيل والطبيخ والكنس وترتيب البيت وكل الحاجات دي، بس كنت بعمل ده وانا مش حباه وانا مش مبسوطه، ودايما ببقى اخر اليوم متعصبه على كل اللي حواليا. علشان كده انا قررت ان انا اغير من نفسي واغير من ده واعمل حاجه تخلي حياتي احسن. اكيد يعني ال 24 ساعه في اليوم دول فيهم على الاقل ساعه او ساعتين لنفسي، ومن هنا قررت ان انا قبل ما اوضب وانظم وانضف اي حاجه في البيت الاول هنظم ده، افكاري، اولوياتي ووقتي. طب نعمل كده ازاي؟ كلنا بس بنبقى محتاجين نعرف نبدأ منين وازاي. عشان كده انا النهارده هقول لكم شويه افكار فرقت جدا في حياتي وهتفرق كمان جدا في حياتكم. اول حاجه وابسط حاجه هي ان احنا نصحى من النوم بدري. مش متخيلين الصحيان بدري هيفرق معانا ازاي، وهيخلي يومنا فيه بركه، وهيبقى عندنا كمان وقت كفايه نعمل فيه حاجات كتيره جدا فوق ما انتوا تتخيلوا. وفعلا بقيت اصحى بدري وابدا يومي من بدري، وعملت روتين اليوم علشان اخلي يومي اسهل. يعني مثلا اول ما بنصحى من النوم الصبح ابسط حاجه هنروق السرير بعد ما نقوم في ساعتها اول ما نقوم. بعد كده طبيعي هندخل التويلت، لو في اي كركبه او اي بهدله في التويلت هننضفها في ساعتها واحنا برضو واقفين. بعد كده هروح المطبخ اشرب قهوتي، احضر الفطار، وفي الاغلب يعني هيكون الولاد لا نايمين لا في المدرسه، فده بيبقى انسب وقت ان الواحد ياخد المي تايم بتاعه، يقعد كده في هدوء يعمل اي حاجه هو بيحبها، مثلا يقرا كتاب، يسمع مزيكا، اي حاجه بتسعدكم. وابدا اكمل ارتب البيت، وكمان بعمل روتين لليوم. الروتين ده بيخلي البيت على طول مترتب، وعلى طول ما بيبقاش فيه عندك تراكمات. انت كل يوم الصبح مش هياخد منك نص ساعه هتروقي البيت بالروتين اليومي بتاعك. هتلاقي حلقاتي عن روتين البيت موجوده على قناه سوبرماما تقدري تشوفيها كلها. كمان عايزه اقول لكم حاولوا تخلوا اولادكم يساعدوكم في ترتيب البيت، دي حاجه مهمه جدا، لازم يساعدوكم في ترتيب البيت حتى لو صغيرين في السن. يعني من سن 3 سنين ابدأي خليهم يساعدوكي في تنظيف البيت، خليهم مثلا اديهم فوطه يلمعوا، مقشه يكنسوا، ده هيخليهم يتحملوا المسؤوليه ويحبوا بيتهم ويحافظوا عليه ويساعدوكي كمان لما يكبروا. في كمان حاجه مهمه جدا عايزه اقولها لكم، وهي النظام. النظام كان مخليني ان انا الاول ما كنتش منظمه قوي، يعني اي حاجه ممكن اشيلها في اي حته، بس لو خصصتي مكان انك تشيلي كل حاجه في مكانها حتى لو كانت حاجه صغيره جدا بس ليها مكان معين، وقت ما تدوري عليها هترجعي تلاقيها بمنتهى السهوله، فده هيسهل عليكي كتير جدا. كمان بعد كده نبدا بقى ان احنا نخصص وقت للغداء. انتي مثلا بتحضري الغداء من 1 ل2 من 3 ل 4، الوقت اللي يناسبك. اعملي بس وقت معين لتحضير الاكل. اثناء ما انتي بتعملي الاكل حاولي انك ما تكركبيش المطبخ حواليكي، يعني مثلا استعملتي الملح هرجعه مكانه، استعملتي طبق هغسله بعد ما استخدمته، ده هيسهل عليكي جدا ان ما يبقاش فيه كركبه حواليكي وقت تحضير الغداء. بعد كده بقى هتروحي تقعدي شويه مع الولاد، لازم يبقى فيه وقت ليكي وللولاد مع بعض تعملوا فيها اي حاجه سوا، تقروا قصه، تلعبوا مع بعض، تهزروا مع بعض، لازم يحسوا ان انتي موجوده في حياتهم وبتنبسطوا مع بعض. بعد كده بقى لازم تحددي لهم ميعاد يناموا فيه بدري، يعني مثلا ماكسيمم 8 9 لازم الولاد يكونوا كده خلاص هيناموا. في الوقت ده تطفي النور وتخلي الاجواء كلها اجواء النوم، لازم الوقت ده يبقى ثابت كل يوم يناموا فيه. بعد كده بقى هتلاقي ان في تاني وقت لنفسك تقدري تعملي فيه اي حاجه انت بتحبيها. ممكن تقعدي مع جوزك مثلا تتفرجوا على فيلم، تعملي حاجه انت عايزاها، حاجه بتحبيها، تسمعي ميوزك تاني، تهتمي بنفسك ببشرتك، اي حاجه بقى لحد ما يجي ميعاد نومك وتنامي. بجد هتحسي بالفرق جدا، هتلاقي نفسك بتعملي كل حاجه بحب ومن غير ما تحسي ان انت مقصره تجاه نفسك او تجاه عيلتك.